السلام عليكم tout le monde. j'espère que راكم ملاح. اليوم جيت نهضر لكم على واحد الحاجه اللي بزاف ديال الناس عاوتاني كيسولوا عليها وما كيقدروش يلقاو عليها الاجوبه في اي مكان. جيت باش نقول لكم كيفاش تقدروا ديروا شهاده السكنه بور لي بيرسون اللي ما عندهمش الاوراق بلا ما تمشيو تزعجوا شي حد من العائله ديالكم، ولا دون ليبوتيز اللي ما يكون عندكم حتى شي حد يقدر يدير لكم شهاده السكنه. كاين بزاف ديال الجمعيات اللي كيقدروا يديروا هاد شهاده السكنه باش يعاونوكم باش تقدروا تدفعوا بزاف الاوراق، باغ اكزومبل دفعوا لايمو، دفعوا لي زامبو، دفعوا اونكور لا كارت سيجور باغ اكزومبل. بي انا اليوم جيت نهضر لكم غير على كومون ديريج لادمينستراسيون الاولى اللي كدير سو جور داتيستاسيون. كاين لي زاسوسياسيون وكاين لي ميري. انا اليوم جيت نهضر لكم غير على لي ميري. En ce qui concerne les mairies, اللي بغا يدفع وبغا ياخد شهادة السكنة من عندهم خاصو يتصل بلو CCAS دو لا كومون اللي كيسكن فيها ولا لا كومون اللي بغا يدير فيها شهادة السكنة. لو CCAS هو سنتر كومونال داكسيون سوسيال، هو اكسبري باش يعاون الناس والشعب. هاد لو سنتر كومونال عنده واحد لا بارتي ديالو كتسوكوبي غير pour les personnes اللي ما عندهمش دوميسيل، اللي محتاجين معاونه، باسكو كاينه واحد لاسيستون سوسيال داخل في البيرو اللي كتعاون الناس. فوالا on va commencer. vous devez appeler، خاصكم تعيطوا على لو سونتر كومونال داكسيون سوسيال ديال المدينه اللي نتوما فيها، وغادي تسولوا كيفاش نقدروا ندفعوا pour avoir باش يعطيونا une attestation de domiciliation. Ça s'appelle une attestation de domiciliation. هاد لي كومون كيعطيوها، الحاجه الوحيده اللي كيطلبوها منكم مهمه هي لو باسبور ديالكم، ان جوستيفيكاتيف ديدونتيتي ديالكم. الا كان عندكم الاوراق غتعطيهم لو تيتر دو سيجور ديالكم، الا ما كانش عندكم الاوراق غادي تعطيهم لو باسبور ديال البلاد اللي جيتو منها. vous inquiétez pas، عارفين بلا ما كاينش الناس اللي ما عندهمش الاوراق محتاجين شهاده السكنه. سي بور سا كو هاد ديسبوزيتيف حاليا وسيل الناس اللي ما عندهمش الاوراق. دونك غادي تعطيوهم، جو ديزي غادي تعطيوهم لو باسبور، وغادي تسناو حتى الدوسي ديالك طريطا. الدوسي ديالكم باش كيطريطا خاصو ماكسيموم ان موا فوار ان موا اي دمي، مي الا عندكم شي شهر سا بو دوغي 2 سيمين. انا جو فيان ديدي اون بيرسون، جو سي كو سا دوغي غير 2 سيمين. عاودت واحد الشخص من العائله ديالي يلا دوز 2 سيمين باش عطاوه شهاده السكنه كامله، وقالوا ليه باش يدفعها لي زامبو، يدفعها لايمو، يدفعها لجميع لي ادمينستراسيون اللي بغا يدفع فيها شي اوراق ولا شي اتيستاسيون ولا شي معاونه. دونك سي تري فاسيل. ما تبقاوش تمشيو باش تطلبوا العائله ديالكم، حيت كاين بزاف ما كيبغيوش العائله ديالهم يعطيوهم. انا جبت لكم الحل، غادي تمشيو لي كومون ديالكم، غادي دومونديو لو CCAS باش يصايبوا لكم اون اتيستاسيون دو دوميسيلياسيون. راها تري سامبل. سيغتين كومون كيبغيو اون اتاش افيك لا فيل، يقدر تقول لهم انا كنخدم هنا، دير اتيستاسيون تقول لهم انا كنسكن هنا من جيت، كنسكن برا. فوالا ما خاصكم تقولوا لهم انا ما عنديش لاتيستاسيون ديبرجمون، خاصني لاتيستاسيون ديبرجمون. غادي يصايبوها لكم sans problème. Il faut juste un délai de traitement ديال الدوسي. comme je disais il عندكم شي زهر ça peut aller très très rapidement. ما تحشموش من هاد الشيء. vous allez vous présenter au pire الا ما قدرتوش تعيطوا في التليفون، تمشيو ديريكتومون لو CCAS ديال لا ميري، تقول لهم فوالا حنا بغينا ندفعوا اون اتيستاسيون دو دوميسيلياسيون باسكو بغيت ندفع لايمو. تقدر تقول لهم نيش انا بغيت ندفع لايمو، بغيت ندفع لي زامبو، مي ما عنديش لاتيستاسيون ديبرجمون. هما غادي يديروا اللازم باش يقدروا يصايبوا لكم لو بلو رابيدمون بوسيبل فوتر اتيستاسيون دو دوميسيلياسيون. اوكي عطاوكم لاتيستاسيون دو دوميسيلياسيون باردون كامله، كيعطيوها لكم لوريجينال بلس لي فوتوكوبي. جامي تعطيو لوريجينال، فو لا غارديو كديروا الفوتوكوبي على لوريجينال وكتبقاو تعطيو غير لي فوتوكوبي. باغ كونطخ الحاجه مهمه خاصكم تعرفوها، سي كو اون فوا فاش كيعطيوكم لاتيستاسيون دو دوميسيلياسيون البراوه ديالكم كيبقاو يجيو لا ميري. سي تري بيان ديجا، سي اون تري تري بون شوز. البراوه ديالكم كيجيو لواحد المكان مضبوط، تقدروا تمشيو تجيبوا البراوه ديالكم فوقت ما بغيتو. Par contre, vous avez une obligation, et là, tout le temps, de vous présenter au moins une fois tous les 1 mois ou tous les 2 mois selon les communes. Mais là, je vous dis, et là, tous les 15 jours, vous allez à la mairie, vous dites, voilà, je viens regarder si j'ai un courrier, ok, comme sur place, comme chez courrier, et si tel est le cas, bah, comme sans aucun problème. Voilà, la vidéo pour aujourd'hui est terminée. J'espère que ça vous a
pas plu, mais ça vous a servi surtout. Donc n'hésitez pas باش تابوناو إلا ما كنتوش déjà abonné. Ou je vous dis donc à très bientôt pour une nouvelle vidéo. Bon courage surtout pour vos démarches administratives, comme je dis toujours. Et surtout, n'ayez pas honte de vos origines.